وانا عندي cabinet مقفول نشوف، والبطاقه تاعي الملف تاعي راه سماها الحداد والمشارع عنده هكا، والله ما ساعدوه هاي invalide. نشوف c'est formidable، انا هو اللي تصور، ما كاينش ليا حاجة. ها هو الحسن انتم انتم تجوا عندنا اتصلوا فينا، انا هو الطرزه، انا المايسترو. à l'occasion الشباب سي بوعكا سي الوالي ديروا لك وادي بتاع عندك. انا مريض، انا مريض ما نشوف في وجدة عاونوني. شنو المفتاح في وجدة؟ كنزيرو معاه. يا سي بوعكا سيب المفتاح، انا هو اللي تصور يكذب لكم الكذب، والله لا كتب عمرك ولا تحرم لك مع السبعة. إلا بكل شدلو، إلا بكل شدلو des indicateurs اللي خدموا مع بزاف تاع les bureaux، اللي خدموا مع ديشان، اللي خدموا مع خطوط الإيمان تاع داونا الشيء، عاونونا الشيء بالله، سيرونا المفتاح الشيء، وتحية للجزائر.